بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحيم يا رحمن يا مغني البائس الفقير، يا راحم العبرات يا مغني البائس الفقير، يا قاضي الحاجات يا مغني البائس الفقير، يا منزل البركات يا مغني البائس الفقير، يا مقيل العثرات يا مغني البائس الفقير، يا كاشف الكربات يا مغني البائس الفقير، يا رافع الدرجات يا مغني البائس الفقير، يا مجيب الدعوات يا مغني البائس الفقير، يا سامع الأصوات يا مغني البائس الفقير، يا أجود الأجودين يا مغني البائس الفقير، يا أكرم الأكرمين يا مغني البائس الفقير، يا أسمع السامعين يا مغني البائس الفقير، يا منجح الطالبات يا مغني البائس الفقير، يا أبصر الناظرين يا مغني البائس الفقير، يا ظهر اللاجين يا مغني البائس الفقير، يا ولي المؤمنين يا مغني البائس الفقير، يا ولي الحسنات يا مغني البائس الفقير، يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان القلب، الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله، الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعل رزقي في أيدي الناس، الحمد لله الذي ستر ذنوبي وعيوبي ولم يفضحني بين الخلائق، الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا، فكم ممن لا كافي له ولا الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور، الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي
روحي وأذن لي بذكري. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت أن ترحمني بلا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. يا رحيم يا رحمن يا مغني البائس الفقير. يا راحم العبرات يا مغني البائس الفقير. يا قاضي الحاجات يا مغني البائس الفقير. يا منزل البركات يا مغني البائس الفقير. يا مقيل العثرات يا مغني البائس الفقير. يا كاشف الكربات يا مغني البائس الفقير. يا رافع الدرجات يا مغني البائس الفقير. يا مجيب الدعوات يا مغني البائس الفقير. يا سامع الأصوات يا مغني البائس الفقير. يا أجود الأجودين يا مغني البائس الفقير. يا أكرم الأكرمين يا مغني البائس الفقير. يا أسمع السامعين يا مغني البائس الفقير. يا منجح الطالبات يا مغني البائس الفقير. يا أبصر الناظرين يا مغني البائس الفقير. يا ظهر اللاجين يا مغني البائس الفقير. يا ولي المؤمنين يا مغني البائس الفقير. يا ولي الحسنات يا مغني البائس الفقير. يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان القلب.
الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعل رزقي في أيدي الناس. الحمد لله الذي ستر ذنوبي وعيوبي ولم يفضحني بين الخلائق. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا، فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكري. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت أن ترحمني بلا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال.